جود الصفقة فعلا قفلت معانا بربح وكسبنا الصفقة. أوب. الصفقة الأخيرة برضو خسرت معانا. فيديو النهارده هنتكلم مع بعض على 3 نصايح لو انت مبتدئ في مجال التداول. اول نصيحه عايزين نتكلم فيها النهارده يا شباب، ازاي تدير راس مالك. اهم حاجه في مجال التداول زي ما احنا عارفين وهي اداره راس المال. ازاي تدير راس مالك اول لما تيجي تعمل عمليه ايداع على اي منصه تداول. اللي انا عايزك تعرفه عشان تعرف تدير اداره المخاطر في مجال التداول، لازم تدخل الصفقه بتاعتك من 1 ل 3% من توتال راس مالك. يعني مثال لو انت عامل ايداع ب $100 لازم تدخل صفقتك من اول $1. فعشان كده انا بنصح كل المتداولين المبتدئين، لو انت لسه مبتدئ في مجال التداول وبتعمل ايداعات بمبلغ صغير $10 و$20 مفيش مشكله، بس الفكره ان المبلغ اللي انت عملت بيه الايداع ده مبلغ انت بتعمل بيه عمليه تدريب لنفسك، بس مش هو ده الاساسي اللي انت هتكمل بيه على طول في مجال التداول، لان اقل رقم انت المفروض تعمل بيه ايداع هو $100. ان $100 بتشمل ال1%، يعني هنعرف ندخل الصفقه بتاعتنا بدولار واحد. امال لو انت عملت ايداع ب$50 او اقل من $50 مش هتلاقي 1%، هتلاقي ان الموضوع معاك بسنتات. فمفيش منصه تداول بتدخل صفقتك بسنتات، اقل حاجه هو $1. تعال بقى ندخل على تاني نصيحه وهي التحكم في المشاعر. من اهم النصائح اللي انا هقدمها لك في الفيديو النهارده هو التحكم في المشاعر. خلي بالك ان انت مجال التداول ممكن تتعلم بيه بسهوله جدا، بس الفكره انك هتيجي تلاحظ لنفسك ان انت بتخسر بسبب النفسيه. يعني مثال السوق النهارده مش احسن حاجه، ممكن حضرتك تدخل تخسر صفقتين ورا بعض، ساعتها هتبقى متضايق وهتبقى عاوز انك ترجع الخساره دي باي طريقه، فانت ممكن تضطر انك تضاعف المبلغ وتخسر حرفيا كل فلوسك. غير متداول تاني لو متداول ناجح وفاهم هيبقى عارف ان السوق النهارده سوق سيء، فانا طبيعي ان انا مش هطلع بربح كويس، فانا هعرف ازاي ان انا اتحكم في مشاعري قصاد التشارت. وهنا النصيحه اللي انا بقولها لك دلوقتي هي اهم نصيحه هتطلع بيها من فيديو النهارده، انك لازم تعمل لنفسك تارجت باي شكل من الاشكال، لان التارجت هنا بيحدد لك انك ملزوم بصفقات معينه تدخل بيها السوق. يعني مثال لو احنا عملنا لنفسنا تارجت 5 صفقات، يعني انا لازم ادخل على السوق اعمل 5 صفقات تداول. دي اول نقطة. النقطة التانية ان انت لازم تعمل لنفسك تارجت في الخسارة وتارجت في المكسب. لو احنا كسبنا النهاردة 3 صفقات متتالية ورا بعض ممكن اوقف جلستي، لان ممكن الصفقتين اللي بعد كده ممكن يطلعوا معايا بخسارة. يبقى انا لازم احدد لنفسي الصفقات اللي انا هدخلها، اذا كانت الصفقات دي هتبقى ربح ولا اذا كانت خسارة. يعني كمان هنعمل تارجت في الخسارة. يعني مثلا لو احنا خسرنا 3 صفقات متتالية ورا بعض يبقى مستحيل ان احنا نقدر نكمل تاني، لان ساعتها لو انت كملت ممكن تخسر اكتر واكتر وممكن حرفيا تصفر حسابك وانت قاعد. تالت نصيحة والاخيرة انك ما تستعجلش على مجال التداول. يعني لازم تتعلم على الاقل 6 شهور. مفيش مجال في الدنيا تعرف تدخل تعمل منه فلوس غير لما تتدرب او تتعلم منه. فطبيعي جدا انك اول لما تدخل مجال التداول طبيعي انك لازم تخسر، لان 90% من المتداولين بيخسروا فلوسهم في مجال التداول. فعشان كده عايز اقول لك لما تيجي تبتدي اول عمليه ايداع ليك اعمل ايداع برقم صغير انت ما تكونش مهتم بيه. يعني مثال هتعمل اقل ايداع هو $10، ولازم تبقى متاكد ان $10 دول انت مش محتاجهم، لان طبيعي ممكن تخسرهم اذا كان في يوم او في يومين. فانت لازم تبقى عارف ان انا عامل ايداع $10 دول عشان اتعلم بيهم. بكده خلصنا ال3 نصايح مع بعض. تعال بقى ندخل مع بعض نعمل 5 صفقات تداول على منصة اولمبي تريد. لو انت مبتدئ في مجال التداول وحابب تسجل على منصة اولمبي تريد، حابب افكرك ان رابط المنصة موجود في وصف الفيديو. الرابط ده بيديلك بونص على اول عملية ايداع ليك. سجل دلوقتي وادخل ابعت لي على التليجرام عشان تدخل معايا جروب الVIP. يلا بينا يا شباب نبدأ مع بعض. طيب اول حاجه بنيجي نعملها ان احنا بنختار الزوج اللي احنا عايزين نتداول عليه. انا هختار هنا السهم ده، عندي هنا الكوميونتي اندكس. انا هقفل كده كل الخطوط دي، وتعالى كده مع بعض نحدد حركه السوق. اول حاجه عندي ان انا عندي هنا ترند صاعد. طيب يبقى انا محتاج هنا ان انا اجيب الخطوط بتاعتي. طيب اول حاجه هاجي اعملها ان انا هجيب هنا الخط الافقي بالمنظر ده. طيب انا عندي هنا يا شباب في منطقه SNR قويه، ممكن اخد صفقة مع الصعود بعد ما الشمعة دي تنتهي، هاخدها من هنا مع الصعود. وتعالى اقول لك انا ليه دخلت يا شباب الشمعة دي مع الصعود. انا عندي هنا
حركة السعر انعكس منها اول مرة هنا، تاني مرة كانت هنا، تالت مرة، رابع مرة، خامس مرة. فهنا السعر لما وصل لحد منطقة المقاومة توقعت هنا ان الصفقة بتاعتي هتيجي مع الصعود. تعال نشوف صفقتنا ايه اللي هيحصل فيها، مع ان انا فاتح فريم ال 15 ثانية ما خدتش بالي، فانا لازم ارجع على فريم الدقيقة، لان صفقتنا هنا يا شباب لمدة دقيقة، وهنا برضو على فريم الدقيقة نفس اللي احنا شرحناه في فريم ال 15 ثانية، ان انا عندي هنا منطقة مقاومة. بص كده عندي يا شباب اول انعكاس ليا اهو، تاني انعكاس، تالت انعكاس. فلما السعر وصل عند الخط ده وقفلت عندي الشمعة على خط المقاومة، دخلت في الشمعة اللي بعدها مع الصعود، وصفقة ناجحة، وادي اول صفقة معانا قفلت معانا بربح زي ما احنا شايفين. طيب ممتاز. تعالى نشوف هنعمل ايه تاني. طيب انا عندي هنا يا شباب ممكن نرسم خط ترند صاعد وممكن نرسم خط ترند اهو. تعالى كده اشرح لك برضه عشان تبقى فاهم الفكرة معايا. اجيب كده خط الترند زي ما انت شايف، حصل عندي هنا يا شباب اهو نقطتين دخول، اول نقطة عندي اهي، تاني نقطة دخول، تالت نقطة دخول. فلما السعر بيوصل لها بتدخل صعود. طبعا هي نفس الخط اللي احنا دخلنا منه الشمعة الصاعدة، فطبيعي ان ممكن يحصل عندنا كسر، لان هو خلاص عمل اللي هو عاوزه ودخلت الصفقة بتاعتنا مع الصعود. طيب انا هنا لو الشمعة دي بحجم كبير هاخد الصفقة اللي جاية مع الهبوط، صفقة الريسك فيها عالي شوية، لان هنا حصل عندي هنا شباب صعود في الشمعة اللي احنا دخلناه بسبب ان انا عندي كان في خط مقاومة، بلس ان انا كان عندي برضو في خط ترند زي ما انت شايف. فلما السعر عمل الشمعة بتاعته تتوقع هنا ان السعر لما يرجع تاني هيكسر عندي المنطقة دي. فتعال نشوف هل تحليلنا صح ولا تحليلنا غلط. جود الصفقة فعلا قفلت معانا بربح وكسبنا الصفقة. زي ما قلت لك لازم تبقى واخد بالك من حركة السوق، لازم تتوقع حركة السوق بشكل صحيح، ما تستعجلش على الصفقات بتاعتك. ولو انت مبتدئ حاول انك تشتغل على فريم الخمس دقايق وتخلي صفقتك هنا 5 دقايق. انا هنا بشتغل على فريم الدقيقة لان انا بقالي فترة في مجال التداول، فانا بعرف احلل السوق في وقت قصير. امال انت ممكن لسه الموضوع معاك هيبقى صعب شوية انك تشتغل على فريمات قليلة، فحاول انك تشتغل على فريمات عالية. طيب ادي تاني صفقة قفلت معانا بربح. تعالى ناخد كمان صفقة، ولو كسبت معانا نوقف على كده، ولو خسرت نكمل ال5 صفقات بتوعنا. طيب انا السعر هنا بيحاول ان هو يعمل صعود تاني من نفس المنطقة، ودي قفلت سبيلنج توب. هاخد الشمعة اللي بعدها يا شباب مع الصعود، صفقة فيها تشغيل دماغ شوية، بس هقول لك الفكرة بعد ما الصفقة دي تنتهي. للأسف الصفقة خسرت معايا، مكنتش متوقع ان الخسارة هتبقى قريبة في الشمعة دي قوي. ليه يا شباب الصفقة دي خسرت معايا؟ عندي هنا يا شباب اللي انا ما خدتش بالي منه وانا بدخل الصفقة بتاعتي، ان الشمعة اللي فاتت دي عملت لي نيو لو في السوق. يعني ايه نيو لو في السوق؟ لما يجي لك ديل تحت خط الاس ان ار كده، هنا بتتاكد ان دخول السيلرز موجودين لسه، فممكن تيجي شمعة مع السيلرز. امال التحليل اللي انا قلت عليه في الاول ان الشمعة دي كانت هتغطي الشمعة اللي قبلها، فانا قلت ان السعر هيكمل مع الصعود، وان الكسر ده هيبقى كسر كاذب والسعر هيكمل مع الترند الصاعد، لان كمان احنا اصلا في ترند صعب. بس ما حصلش الكلام ده، لا بالعكس ده حصل عندي كسر والترند اتحول معايا لترند هوب. طيب تعالى كده نشوف هنا السعر بيحاول يرجع برضو يعمل صعود باي طريقة. دي برضو ممكن نعتبرها اعادة اختبار على الجزئية دي، بس بلاش ندخلها برضو. تعالى كده نشوف صفقة تكون مضمونة شوية. طيب في ليفل هنا يا شباب لازم برضو نرسمه اهو. هنيجي هنا على الخط الافقي ونيجي عند الجزئية دي، لان حصل عندي هنا انعكاس مرة وهنا تاني مرة وادي تالت مرة. يعني هنا ممكن السعر بدل ما كان هيعمل معانا هبوط دلوقتي، لا بالعكس ده ممكن يكسر كمان الليفل اللي فوق اللي هو ده ويحصل عندي صعود. تعال نشوف برضو هنا هنعمل ايه في الصفقة اللي جاية دي. ما ينفعش انك تستعجل في الوقت ده، لان هنا انت هتتداول في نص السوق، فده من اصعب
التداول. حاول انك تختار الصفقه بتاعتك من مناطق الاس ان ار بتبقى افضل بكتير. السعر برضه في شمعه كمان مع الصعود. عندي هنا حلين يا شباب. اول حل معايا ان انا انتظر خط الاس ان ار اللي فوق وانتظر الخط الاس ان ار اللي تحت. لو السعر يا شباب كسر المنطقه دي يبقى هيكمل مع الهبوط، ولو كسر المنطقه دي يبقى هيكمل مع الصعود، لان السوق حاليا في منطقه كونسوليديشن اريا محصور ما بين النقطتين دول. بص كده السوق ماشي هنا يا شباب زجزاج اهو. السوق العرضي ده لازم ينكسر اذا كان مع الهبوط ولا اذا كان مع الصعود، لازم يفك المنطقه دي باي طريقه. طيب تعالى كده نشوف هل هيحصل عندنا كسر للمنطقه دي ولا لا. احنا داخلين مع بعض 3 صفقات، صفقتين ربح وصفقه خساره، وهدخل الصفقه الرابعه دلوقتي مع الهبوط اهو. حصل عندي كسر قوي، فانا هاخد الصفقه اللي جايه مع الهبوط، لان كده الترند هيكمل معانا مع الهبوط، لان السعر وصل لحد منطقه الاس ان ار اللي تحت وعملت عندي شمعه قويه جدا يا شباب مع الهبوط. زي ما انت شايف شمعه اهي مع الهبوط، وهنا كانت منطقه اس ان ار انعكس منها السعر مره، في الثانيه، في الثالثه، في الرابعه، فهنا وصل لحد الاس ان ار، فممكن يحصل عندنا كسر. فده حاجه مهمه جدا لازم تاخد بالك منها. وطبعا لو الصفقه دي خسرت يبقى هنضطر ان احنا نغير السهم بتاعنا، لان ساعتها هيبقى التحليل مش افضل حاجه. لان اللي انا شايفه ان حصل عندي كسر من المنطقه دي، فانت لازم تكسبي باي طريقه. هنشوف برضو ايه اللي هيحصل. للاسف الصفقه برضو خسرت معانا، ادي صفقتين ربح وصفقتين خساره، فاحنا عندنا كده خساره. فكده ما قدمناش غير صفقه واحده، والصفقه الواحده دي انا هحاول ان انا اضاعف فيها بحيث ان انا ارجع الخساره اللي انا خسرتها دي. احنا كسبنا صفقتين وفاضل هنا صفقتين، يبقى انا هنا هحاول ان انا اخلي الصفقه بتاعتي ب 250 دولار، اضرب هنا في 2.5 بحيث ان انا ارجع الخساره اللي انا خسرتها واطلع على الاقل بربح بسيط. طيب تعالى كده نشوف هنا هنعمل ايه. هل هنغير السهم ولا لا؟ السعر هنا غير توقعنا خالص، بالعكس ده هنا ماشي برضو في نفس منطقه الكونسوليديشن اريا ومش راضي تتفك، فهنا لازم يحصل عندنا صعود عشان كمان على الاقل الترند الصاعد اللي احنا فيه ده ترند قوي. طيب انا هاخد الصفقه اللي جايه دي مع الصعود. السعر هنا عمل لي نيو هاي في السوق على منطقه اس ان ار، بلس ان احنا اصلا في ترند صاعد، فالسعر هنا هيحاول ان هو يعمل صعود باي طريقه. تعال نشوف كده الصفقه بتاعتنا دي ايه اللي هيحصل فيها. أوب. الصفقة الأخيرة برضو خسرت معانا للأسف. طالعين من الجلسة دي بخسارة قوية جدا، بس هو ده اللي أنا بقولك عليه، إنك مهما تتعلم في مجال التداول طبيعي جدا إن هيجي وقت عليك ولازم تخسر في المجال ده. لأن هنا إحنا كنا ماشيين في الأول صفقتين ربح، بعد كده اللي حصل معانا إيه؟ 3 صفقات خسارة. طيب دلوقتي لو أنا واحد لسه مبتدئ في المجال، فالنفسية عندي حاليا مش هتبقى افضل حاجة. لو انا خسرت بالوضع ده هبقى مضطر ان انا اضاعف اكتر وادخل صفقات اكتر من كده عشان اعوض الخسارة اللي انا خسرتها دي، فممكن ساعتها اخسر كل فلوسي. فهنا هو ده اللي انا بقولك عليه، ان انا هلتزم ب5 صفقات بتوعي. دخلت 5 صفقات، صفقتين ربح و3 صفقات خسارة. طبيعي ان انا طالع بخسارة، بس الافضل ان انا اوقف الجلسة بتاعتي واجي في يوم تاني، ممكن اشتغل بعد ساعتين، ممكن اشتغل تاني يوم لو لسه السوق مش احسن حاجة او تحليلي ما كانش افضل حاجة في الجلسة. بكده يا شباب نكون وصلنا لنهاية الفيديو. يا ريت الفيديو لو عجبك ما تنساش انك تعمل لايك للفيديو ده، ولو انت مش مشترك في القناة فاعمل سبسكرايب للقناة عشان تتعلم معايا مجال التداول. واشوفكم في فيديو جديد، مع السلامة.